سلطانا نصيرا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا واجعل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب يوم نطوي السماء